أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج جونيور شيف. معانا اليوم متسابقات مميزات التنتين، أسمائهم تبدأ بحرف السين. شو اسمك يا حلوة؟ سوار. سوار، حلو. شو اسمك؟ سيدرا. سيدرا وسوار اليوم حيعملوا لكم وصفات حلويات أكيد رح تستخدموها برمضان. أنا حاسة الوصفات مميزة. سيدرا شو بدك سوار. هلا حنقضي الحلقة حرف السين واقع كله. سوار شو بدك تعملي لنا اليوم؟ اليوم رح أعمل حلا lazy cake مع طبقة الكراميل. مع طبقة الكراميل. وسيدرا شو بدك تعملي لنا؟ كرات شوكولاتة. كرات شوكولاتة. بحكي لكم اليوم وصفتين خفاف ظراف وأكيد حتستخدمهم كثير برمضان. يلا يا سوار بلشي ويلا يا سيدرا بلشي. إيش بدك تعملي سوار؟ سيدرا. حتشغلي الغاز. أشغل لك الغاز طبعا، بس إذا خربطت وقلت سوار ولا سيدرا وسيدرا ولا سوار عادي، تمام؟ بتردوا علي أنتوا التنتين. هي الغاز. طيب ايش بدك انت تعملي يا سيدرا؟ طحنت البسكوت. هاي البسكوت مطحون. هون انت حتضيفي الزبدة عشان الزبدة. وسوار؟ سيدرا. سيدرا، ما بقول لكم حنعك كثير في هالحلقة. رح احط الفستق الحليب. بايش؟ بجوا. تمام، بدك تطحني الفستق الفول السوداني بالمطحنة، يلا اطحنيه. طبعا سيدرا هي اصغر مشاركة معنا بالبرنامج. اساعدك شوي؟ خلاص؟ ولا كمان؟ إيه. خلاص بكفي، احنا بنحبه هيك صراحة، بس طحنه. حتديري فوق البسكوت؟ يلا يلا، ايش بدك تديري فوقها هلا؟ كاكاو. كاكاو؟ شو اسمه هذا الكاكاو؟ من عند السلام. من عند السلام، صح. يا سلام عليكي. وين وصلنا؟ شو درتي؟ درت. مالك علي؟ قولي لي. درت الحليب المكثف المحلى. هاي كاميرتك هناك. درت الحليب المكثف المحلى. تمام. ودرت معلقتين قشطة. تمام، معلقتين قشطة من انجوي. وراح احط معلقتين كاكاو السلام. طب ما توعرينا كاكاو من عندك، ليش نفتح من هذا ومن هذا؟ يلا. هلا خلطنا البسكوت مع الكاكاو مع الفول السوداني. تخلطيهم مع بعض، شو بدك تضيفي فوقهم؟ شوكولاتة من عند مستر شوكولاتة من عند مستر لاف. تمام، هاي المعلقة؟ okay. شو بدك تعملي هلا؟ بدك تحطي كمان مستر لاف؟ انتوا بتشتغلوا مع بعض، كاكاو مع بعض ومستر لاف مع بعض. بال gloves، بال gloves نزليها. بدي اسألك سؤال. ايوه اسأليني. هسا انت من وين جبت الفكرة تبعت انك تعملي برنامج للاطفال؟ اقول لك ليه، انا بصراحة بحب اشتغل مع الاطفال. عارفة ليه؟ لانه الاطفال بيطلع منهم شغلات كثير عفوية وحلوة. وعشان هيك بحب صراحة هاي فكرة البرنامج. هلا سيدرا بدها تغطس شوكولاتة ادور. خليني احط لك كمان حساهم قلال، حاعطيكي كمان من شوكولاتة ادور وبتحركيهم وبتذوبيه. سوار شو بدك تعملي؟ بدي احط، بدي استخدم حليب انجوي. يلا حركيهم، حركيهم مع بعض. البودرة بدي احط مع كل حركيهم وغطسي الشوكولاتة. تمام. بدي احط مع كل كيس حليب انجوي هذا مي. افتحي لي. ماشي. okay، قد ايه بدك مي؟ بدي كاملة. تمام، مية كريستال وحدة كاملة. okay، اشغلك الغاز. تمام. قد ايه بدك تحطي؟ باكيتين انجوي. كل باكيت تقريبا فيه ربع كوب. بتروحي على صلاة التراويح ولا ما بتروحي؟ يعني بروح. كل يعني. كل يوم ولا مش دايما؟ حسب الدراسة والامتحانات. حسب الدراسة. تمام. شو هالحلو؟ ابدعتي. طيب şimdi lazy cake. رجعت للتركي. Şimdi lazy cake bitirdik. Break çikolatası koyduk ve kakao. Sadece çilek kaldı. يلا okay. وشو شو هذا يا سيدرا؟ عن جد كثير شاطرة، وبعدين عاملة ديكور وكله. انت بتحبي لون ال pink؟ عشان هيك انا رح اعطيكي هدية من ميلا جروب. تفضلي هاي الك. عادي افتحيها اذا بدك. على قولة المشاهير unboxing، هاي الحركات اللي بيعملوها. وهاي الك كمان. مش عارفة اللون اللي طلع لكم، اكيد اشوف اذا طلع لك pink بلاش انت تزعلي. عادي. احذري شوفي اللون اللي جوا. زهري. صح، زبط معاكي هيك اللون؟ خلصتي والله انك مبدعة. هلا انا مش عارفه، انا شايفه الالوان كثير حلوة والديزاينات كثير حلوة، لمين حابين تصوتوا؟ لسيدرا اللي عامله لكم كل شيء pink، ولا لسوار اللي عامله لكم الفراوله المرتبة؟ صراحة احترتوا وانا احترت، اللي حبيته وصفتها اكثر. شكرا. وكمان عامله لنا هنا اهلا رمضان، كثير حلوة. اللي حبيته وصفتها اكثر صوتوا لها. ملك.